تخيل تفيق في الصباح تلقى راسك سراق الزيت. تفرج حتى الاخر. ميمتي ميمتي ميمتي، شنو هاد الشيء؟ واش انا وليت حشرة؟ شنو غادي نقول للمدير ديال الخدمة دابا؟ اش هاد المصيبه؟ غريغور، فين وصلت؟ راه الخدمة غادي تفوتك. وامي، ما تخافيش، انا غير خوك. ماما، خويا تمسخ ولا سراق الزيت. اش كتقول لي يا بنت الحرام؟ مالك؟ ياك ما ضربك شي جن؟ غير فقت لقيت راسي هكا. هاك قول، من اليوم النظام الغذائي ديالك تبدل. عافاك، جيبي لي شي طاجين الله يحفظك. اليوم غادي نقضي عليه الحشره. نسيتو خيري شحال وانا كنصرف عليكم. الو. فينك؟ مالك تعطلتي على العمل؟ غير تبدلت شويه. حتى انا تبدلت، غادي نقطع لك ال salaire. خرج عليا من هنا، وليتي عالة علينا. واخا سراق الزيت ولكن عندي كرامه. قالوها ناس الزمان: ما تبكي على ناس يكرهوك، ابكي على أحباب غدروك. داير صاكي في كتافي، باغي نعرف حق الرجال. ناس من لحمك ودمك باعوك، ما تلومش الناس اللي البارح عرفوك. خاصني نبدأ حياة جديدة من اليوم. الحل هو نولي مؤثر ديال الصراصير في اليوتيوب. وحيده الميلودي وحيده. الى عجبك الفيديو دير like وما تنساش تشترك في القناة باش نزيدو نجيبو الجديد.